جوك يا عمي. هلا هلا عربة، حي الله، اقعدي. عمي يا راعي الطير، جيتك بحاجة وادري ما راح تردني. والله ما رد عربة خير. المثل يقول حلات الثوب رقعته من نوفي. هذه وانا بنت ما شاء الله علي ما ينقصني شيء، ويعز على نفسي ان ولد عمي تميل عينه على بنت ما هي من مجاوزنا، بنت حليف طالوم نوف. نوف فلاح الزبدة يا عمي. المثل يقول لتستحي منها قدمها. قولي انا جاي اخطب فلاح لي، فيها شيء؟ جاك بهدومة. ابي يعرف. لا لا حنا ما نشاور رجال. لا والله صحيح يا عمي، ابي يعرف. زين يعرف. هذا فلاح. فلاح لبيت. خلك ميكانك ما تحرك. وش تبين اقول له؟ قول له اعطيتك العربة بنت عمك. انا اعطيتك العربة بنت عمك. هذه بنت عمك وشيختك. هذه بنت عمك وشيختك. من ورا خشمك. من ورا خشمك. لا يا عمي محشوم، من ورا خشمه هو. ايه ايه من ورا خشمك انت. يبا ولا كلمة ولا نفس. نقرأ الفاتحة عمي. نقرأ. بسم الله. أقول يا عمتي أبا أروح عندي تدريب، ترخصين لي؟ ترخصين لي روح؟ روح. بس لا تنسى تطلب مهر زين يا شيخ. راح راح. والله يا عمي كان بخاطر خليه يقهوينا بس حش ملل. قومي قومي لك خليها على عقال لعبها ضربت. يلا ان شاء الله.